ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده الفيديو بتاع الحل الاسئله المهمه او المتوقعه في الامتحان بعد ما بتكون ذاكرت ولخصت لك الفيديوهات زي الفيديوهات الشرح اللي انت شفتها امبارح. النهارده ان شاء الله هنكون بنحل اسئله الامتحانات ان شاء الله اللي موجوده في جريده الجمهوريه اللي احنا عاملينها، والاسئله المتوقعه باذن الله مع بعض. تعال نبتدي نحل اول سؤال. افتح بيج في الملزمه عندك بيج 48 وتعالى نحل مع بعض. اول حاجه، اول سؤال بيقول لك the main function of LH hormone. اولا كده يا حبيبي ال LH هرمون اهم فانكشن فيه ان هو يعمل occurrence of ovulation. تمام يا دكتور ديف. طب يا دكتور ديف انا عايز اختار جراس اوف ذا كوربس ليوتيم، مش انت قلت لي كوربس ليوتيم اللي عامله ال LH؟ حبيبي هو بيعمل فورميشن للكوربس ليوتيم وليس جراس. فكره السؤال اللي انا حاططها لك هنا ان انا مش حاطط لك فورميشن، حاطط لك جراث. يبقى جراس اوف كوربس ليوتيم ما ينفعش تختارها. جراس اوف ريجرافيان فوليكل ده طبعا استحاله عشان الاف اس اتش هو اللي عامل كده، فالاجابه occurrence of ovulation. زي ما انت شايف تاني سؤال the menstrual cycle is completed in mature grass. اللي بيقول لك السؤال the menstrual cycle is completed in mature ovum during 28 days. تمام. إذا ovulation occurs in ايه؟ احنا المفروض عارفين ان ovulation بتحصل اليوم ال 14 او ال 15 من بدايه النزيف. ليه؟ عشان تقعد الفيميل تقعد 3 ل 5 ايام بتنزف بيحصل bleeding، بعد كده 10 ايام بيحصل فيهم proliferation، فاليوم ال 14 من بدايه النزيف هو اليوم اللي بيبدا فيه menstruation. يبقى 14th day from beginning of menstruation هي الاجابه اللي عندك اللي هي 2B. بعد كده in renucleation، ركز معايا لو سمحت في اللي انا هقوله. في renucleation عندك بيقول لك احنا كنا بنجيب نيوكليوس بندمرها من اج، يعني نجيب اوفن وندمر النيوكليوس بتاعتها، ونجيب نيوكليوس من امبريونيك ساك بتكون 2N حصل لها فيرتلايزيشن، نحط النيوكليوس هنا وبلاقي بيبي كبر، امبريو كلتشر حصل. فبالتالي يبقى الاجابه هتكون nucleus ovum N is removed. تمام. and replaced by embryonic nucleus 2N. اوعى تختار 3B عشان 3B النيوكليوس بتبقى N، لا ده كده غلط. يبقى هنا دي ما ينفعش اختارها عشان هي N، فالاجابه 3A. طبعا لو انت مذاكر هتبقى فاهم الدنيا دي لو سمحت. بعد كده بيقول لك from the substance that placenta doesn't transfer from the mother blood to the embryo. يعني placenta ما بتبعتش من البيبي، الام بتبعت للبيبي. مين في دول مين مش بيروح؟ في الاخر السؤال بيقول لك مين ما بيروحش. فالامينو اسيدز بتروح، ده اكل. اكسجين بيروح، سولتس بتروح. فمين اللي ما بيروحش؟ هو هرمون البروجستيرين هرمون. تمام. بعد كده بيقول لك رقم 5 test tube babies are considered an example for internal fertilization. من الاخر test tube babies يعني external fertilization، فانا عندي يا 5B يا 5D. يا دكتور دي فانا هحترق على حسب ايه؟ هو قال لك external fertilization and embryonic culture، فدي هي دي الاجابه بتاعت التست تيوب بيبي، ان احنا كنا بنستخدمها مش كرينيوكليشن، احنا كنا بنستخدمها كزراعه اجنه، ان احنا نعمل جنين جديد بالطريقه اللي هي الفيرتلايزيشن external. يبقى ده اول صفحه. ثاني صفحه بيقول لك the vascular cells that act as a ductless gland are present in vascular cell as a ductless gland. معنى ان هي ductless gland يعني دي endocrine gland. اولا اللفظ ده ذكر فين؟ زي ما انت عارف ذكر في الثايرويد جلاند، عشان الثايرويد جلاند كنا بنقول عليها ايه؟ كنا بنقول عليها ان هي vascular gland، ده لفظ ذكر للثايرويد جلاند، يبقى الاجابه ثايرويد جلاند. Number 7 when toad's ovum is exposed to heat shock. ثانيه لو سمحت، toad's ovum دي تبع الاوفم دي بتاعه البارثينوجينيسيس، ودي الكتريك شوك، اكهربه اعذبه الاسوعه اشكشكه، اللي هي الطرق بتاعه البارثينوجينيسيس الارتفيشال. فانا كده فاهم. اولا كده كنا بنقول الكروموسومز are doubled and growing forming a male ولا female؟ يبقى chromosomes are doubled and grows forming a female. يبقى 7B عشان احنا كنا بنعمل female مش male. تمام. بيقول لك in a surgical sterilization طريقه من طرق منع الحمل. tying the fallopian tube leads to non-mature of the ovum، ده ملهاش علاقه بالموفر. stop of menstrual cycle ملهاش علاقه بالmenstrual cycle. non-occurrence of fertilization، ايوه هي دي الاجابه 8C عشان هي بتمنع fertilization، بتمنع السبرم ان هو يروح يقابل الاوفر، سواء هتعملها في الفالوبيان تيوب او هتعملها في السيمينيفرس tubules in male.
نمبر 9 بيقول لك the secretion of progesterone starts from progesterone ده بيطلع ساعه الاوفيوليشن من اليوم الكام من بدايه المنستريشن؟ قلنا من اليوم ال 14 او ال 15 لو لقيت الرقم ده 13 او 14 فال 14th day from beginning of menstruation. طبعا هنا السؤال يا دكتور ضيف مش دي تبعت الاوفيوليشن يا حبيبي، ما بيقول لك افراز البروجستيرون هرمون بيطلع امتى؟ فالبروجستيرون هرمون بيطلع امتى؟ ال اتش بيطلع امتى؟ الاوفيوليشن بتحصل امتى؟ احسن وقت يحصل فيه فيرتلايزيشن يحصل امتى؟ كل دي اجابتها واحده، اليوم ال 14 من بدايه النزيف. فاهم الفكره ماشيه ازاي؟ اتمنى تكون مركز معايا. نمبر 10 بيقول لك the organ that surrounds the neck of the urinary bladder. اللي بيبقى surrounds the neck of the urinary bladder احنا عارفين هو مين؟ البروستيت جلاند. لو سمحت كوبرز جلاند تحت البروستيت جلاند اللي موجوده عند النك بتاعه اليورينري بلادر. اللهم بلغ بروستيت جلاند. نتكلم نمبر 11 بيقول لك نمبر 11 the sex of the embryo is determined at the moment of. طبعا السؤال ده هنا فكرته بس انت تكون عارف at the moment of fertilization في وقت دخول السبرم. لو دخل سبرم اكس تبقى ساعتها الخلفه هتكون فيميل، لو دخل سبرم واي ساعتها الخلفه هتكون ميل. يبقى على حسب المومنت اوف فيرتلايزيشن دي هنا الاصح. طبعا لو جالك السؤال بتاع التستس بتتكون امتى؟ بعد 6 اسبوع، والكلام ده بعد 12 اسبوع لو الافريز. يعني ده فرق السؤال، بس انا بخلي لك دماغك تبقى مصحصحه شويه. سؤال نمبر 11 بيقول لك the change in the number of cells without it changing their size. تغير عدد الخلايا من غير ما يتغير الحجم and the number of chromosome. يعني ولا بيتغير الحجم ولا بيتغير عدد الكروموزوم، بيتغير بس العدد. يبقى ده ساعتها المالتيبليكيشن. خلاص دي مرحله المالتيبليكيشن فيز اللي احنا كنا بنكتر فيها اللي هو 12A. تمام. بيقول لك السؤال اللي بعديه بيقول لك سؤال 13 بيقول لك the change in the size of the cell without changing their number. واسمع تغير الحجم بدون تغير العدد ولا عدد الكروموزوم ولا حجمه. يبقى تغير الحجم هو اللي بيتغير، ده ساعتها مرحله ايه؟ مرحله الجروث اللي هو 13B زي ما عندك في الاجابات اللي عندك 13B اللي هو مرحله الجروث. نمبر 14 بيقول لك the number of male gametes produced from 10 primary spermatocyte is. اولا ال 1 primary spermatocyte كان بتطلع لي 4 sperms، فلو عندي 10 يبقى 10 times 4 هيبقى الاجابه 40 male gamete اللي هو 40 sperm. يبقى الاجابه بتاعت 14D. سؤال 15 بيقول لك all the following are from the first line of defense except first line of defense عينين مدمعه، مناخير مبربره، بق متفتف، عنده خدود اللي هي السكين، اير واكس ودان مشمعه، الحاجات دي كلها. فالتيرز معايا، السلايفا معايا، السكين معايا، ولكن الانترفيرنس موجوده في ثاني وثالث خط دفاع، فهنختار ان دي هي الوحيده اللي مش موجوده في اول خط دفاع. سؤال رقم 16 secrete inflammation generating substance. مين اللي بيطلع inflammation generating substance؟ ده الدكتور دفع مش فاهم مين اصلا inflammation generating substance. حبيبي inflammation generating substance بدون اي تردد هي الهستامين اللي طالعه من الماست سيل والبازوفيلز. يبقى الاجابه ماست سيل وبازوفيل اللي هو 16C. سؤال 17 نمبر 17 مين بيعمل defend the body against pathogens؟ مين اللي بيدافع عن الجسم عن طريق الباثوجين، عن الدفاع عن طريق يعني الدفاع ضد الباثوجينز؟ البي سيل بتساعدني، التي سيلز بتساعدني، ماكروفيجز بتساعدني، فهنختار الاجابه all the previous. تمام. سؤال نمبر 18 the acquired immunity المناعه المكتسبه تسمى non specific. لا طبعا دي تبع دي. innate لا طبعا. second line of defense لا طبعا. second line of defense تبع برضه non specific immunity، فالوحيده هي third line of defense اللي هو بيعتمد على مين؟ الاميون ريسبونس اللي هو الخلايا عن طريق الدفاع بالليمفوسايتس سواء بي ليمفوسايتس او تي ليمفوسايتس. نمبر 19 بنقول activated T helper cells secrete protein substance called. اولا احنا عارفين activated T helper بتطلع الانترليكينز، فده سؤال واضح عندك في المنهج ان هي بتطلع انترليكينز او سايتوكينز عامه، بس دي هنا مش موجود. المهم نمبر 20 memory B cell remain in the blood for a period of time that reach. كنا بنقول بتقعد من 20 ل 30 سنه، فالاجابه 20A اللي هو من 20 ل 30 سنه. مين pairs of ribs نمبر كام؟ بنسميها الفلوتنج ريبس. احنا كنا عارفين ان هي بير رقم 11 and 12 بنسميهم هم الفلوتنج ريبس. تمام. ننزل تحت بيقول لك the plant cell swells when water enter by. طبعا الاجابه ده سؤال مهم قوي واكدت لك عليه، الاوزموزز، خلي بالك. تمام.
Number 23 بيقول لك walls of the plant cell becomes rigid by the possession of. مين اللي بيراقب على السيل وول؟ خلي بالك الوول، السيل وول نفسه بتاع البلانت سيل، احنا مش بنتكلم دلوقتي على غير على السيل وول. السيل وول ما عندكش غير اثنين، سيليلوز بيتراكم او لاجنين بيتراكم، عشان ده السيل وول، ما بقولكش الابيديرمس او اي حاجه ثانيه. فهنا الكيوتين بيترسب على، احنا بنقول مين اللي بيخلي السيل وول نفسه جامد؟ السبرين؟ لا، السبرين ده تبع الكورك لاير، فهنختار سيليلوز اند ليجنين، يبقى 23 دي. خلاص وكده يبقى احنا خلصنا التشوز بتاعه. نبتدي ننزل تحت شويه لو سمحت وركز معايا. هنبتدي نتكلم، طبعا دي الاجابات اللي عندك عشان تساعدك، انا بس بفهم. نبتدي نتكلم على الساينتفك تيرم. بيقول لك a process in which a 2n cell become a direct 2n individual. يعني من الاخر الخليه ال 2n كبرت وبقت نفس الكلام بس على حاجه كبيره. دي كانت احنا كنا واخدينها التكنيك ده او البروسيس دي في التيشو كلتشر. التيشو كلتشر لما كنا بنجيب خلايا من السوماتيك سيل بتاعت الكارت ونحطها in a nutritive medium، وهكذا كانت بتطلع 2n زيها. Number 2 بيقول لك the stage by which the life cycle of ferns start. دي ساعتها مين الستيج ان اللايف سايكل بتاعت الفيرن بلانت اللي هو البوليبوديوم بيبدا؟ انا بقول لك على مرحله، فهذه المرحله تسمى سبوروفايت. يبقى الستيج ما بنقولش اورجانيزم، بنقول ستيج اللي بيبدا اللايف سايكل بتاع الفيرن بلانت بيبدا، وده ساعتها قال لك الفيرن او قال لك البوليبوديوم. الاجابه مش هتتغير وهي السبوروفايت. Number 3 a gland its secretion increases in case of nervous excitement. يعني بقيت عصبي. its secretion increases in case of nervous excitement. ده الفكره كله ساعه هرمون الادرينالين. يعني ايه يا دكتور ضيف؟ اما ببقى عصبي او كده الغده هتفرز هرمون. فكره السؤال ده جميله قوي، ان في ناس يقول لك nervous excitement او nervous irritability انا خدتها تبع هرمون مش عارف الثيروكسين والحاجات دي كلها. حبيبي ده كان من امراض، ولكن الغده اللي افرازها بيزيد في حاله العصبيه. انا لما بتعصب ببقى خايف، بتمرن، كلبي بيجري ورايا، كل دي هرمون اللي بيطلع ساعه الخوف هو هرمون الادرينالين هرمون والنور ادرينالين هرمون، وساعتها هذه الغده هتسمى ادرينال جلاند، ولكن مش الاوتر، هنقول inner medulla of adrenal gland عشان تبقى اجابتك نموذجيه. يبقى medulla of adrenal gland. سؤال نمبر 4 بيقول لك a contraceptive method. بص بقى الكام سؤال الجايين دول حلوين قوي. بيقول لك a contraceptive method طريقه منع الحمل that prevents the occurrence of the first and second meiotic division during oogenesis. يعني بتمنع ولا الفيرست ولا السكند، معنى كده ان اصلا مش هيحصل اي fertilization. فلو طالما ما حصلش اي يعني قصدي ما حصلش اي division ولا حصل first and second meiotic division، يبقى معنى كده انا منعت فكره ان الفيرست meiotic division يتمنع. معنى كده يبقى انا منعت ايه؟ منعت الاوفيوليشن. معنى كده ان انا منعت المينسترال سايكل. يبقى دي حبوب منع الحمل فقط لا غير. بنقول contraceptive pills او oral contraceptive pills. رقم بقى 5 بيقول لك طرق من contraceptive method برضه in which the first and second meiotic division of oogenesis occurs. يعني يحصل الفيرتلايزيشن، يعني طالما حصل first meiotic وسكند مايوتيك ديفيجن بتاع الاوجينيسيس، يعني معنى كده ان في سبرم دخل الاوفم. ما هو ركز تاني اقولها تاني، طالما حصل سكند مايوتيك ديفيجن يعني معنى كده سبرم دخل جوه البرايمري اوسايت، قصدي دخل جوه السكندري اوسايت وخليها تنقسم وبقى اسمها اوفم. فبالتالي اللي بيمنع قصدي طالما كده يبقى السبرم دخل. طب السبرم دخل وعمل فيرتلايزيشن وما حصلش حمل، معنى كده يبقى انت استخدمت ايه؟ كويل او لوب اللي هو اللولب اللي هو بيمنع الامبلانتيشن. يعني بعد ما الزيجوت كان بيتكون ما بخلوش يعرف يعمل امبلانتيشن في الاندوميتريوم بتاع اليوترس. فهمت الفكره ماشيه ازاي؟ ركز طبعا لو انت مذاكر معايا انت الدنيا تمام. نمبر 6 بيقول لك a contraceptive method طرق من طرق منع الحمل in which the first meiotic occurs while the second meiotic division doesn't occur. يعني حصل اول مرحله من الميوزيس، يعني الميوزيس ديفيجن حصلت، معنى كده ان هي ما اثرناش على هرموناتها وما حصلش سكند مايوتيك ديفيجن. يعني كده ان حصلش، يبقى دي يا اما استخدمت كوندوم، فاهم؟ الكوندوم ده ساعتها يمنع ايه؟ يمنع ان السبرم يخش، فساعتها مش يمنع كده ان السكند مايوتيك ديفيجن مش هتحصل. يا اما استخدمت سيرجيكال ستيرلايزيشن اللي هي ايه؟ التدخل الجراحي عن طريق ان احنا نمنع ان السبرم يوصل للاوفر. ليه؟ فكره السؤال نمبر 6 بيقول لك طرق من طرق منع الحمل ان انت خليت الفيميل تطلع الاوفم اللي هو البرايمري اوفوسايت عشان هي خليتها اعمل فيرست مايوتيك ديفيجن،
ولكن السكند مايوتيك ديفيجن ما حصلتش في مرحلتين، حاجتين السكند مايوتيك ديفيجن ما بيحصلش فيهم. من الاخر يعني السبرم ما دخلش، فيا اما باستخدام طريقه الكوندوم يا اما باستخدام طريقه السيرجيكال ستيريلايزيشن. فهمت الثلاث اسئله اللي بيلخبطوا؟ باذن الله حد منهم واحد هيجي منهم في الامتحان باذن الله. نمبر 7 بيقول لك an internal defense mechanism in which the body uses successive non-specific mechanism that surrounds the invading microbes or second minutes مش عارف ايه الكلام ده كله. ده تبع مين؟ ده تبع تاني خط دفاع اللي بيمنع دخول الباثوجين. Second line of defense. Number 8 a gland its hypersecretion causes nervous irritability. ركز معايا بقى. جلاند غده افرازاتها الزياده يخليك عصبي. فاهم؟ في فرق بين السؤال بتاع نمبر 3 ونمبر 8، عشان كده تلاقيني معلمهولك. نمبر 3 بولد هو نمبر 8. هنا بقى ساعتها مين؟ الثايرويد جلاند، ان هي لو لا قدر الله حصل افرازاتها حصل لها هايبر سكريشن للثايروكسين هرمون ساعتها هيخليك عصبي. خلاص؟ دي هنا فرق شاسع بين السؤالين مع انهم شبه بعض، ممكن يلخبطوا في امتحان اخر السنه، فاتمنى تكون مركز معايا ومصحصح معايا. بسرعه وركز معايا بسرعه. نمبر 9 an immediate response of the body tissue injured by a foreign body like bacteria in which some change takes place at the area of injury. ده الانفلاماتوري ريسبونس. خلي بالك انفلاميشن والانفلاماتوري ريسبونس مش هيبقى فيهم فرق في امتحان اخر السنه، ما تقلقش خالص. هي انفلاميشن او انفلاماتوري ريسبونس، بس هنا بالنسبه لي انا احب كلمه انفلاماتوري ريسبونس ادق، ولكن مش هيلخبط فيهم في الامتحان ما تقلقش. Number 10 بيقول لك link the femur bone and tibia at the knee joint and help in the movement of the knee joint. مين اللي بيربط الفيمر مع التيبيا؟ الفيمر مع التيبيا ده مفصل اللي هو الرباط الصليبي اللي هو الكروشيت ليجمنت، سواء الانتيريور او posterior كروشيت ليجمنت. هنا الاجابه كروشيت ليجمنت. Number 11 a gland its hyposecretion نقص افرازها هيسبب instability of the nervous system. ركز في الاسئله هنا، انا مركز لك على الحاجات اللي ممكن تلخبطك. يبقى غده نقص هرموناتها ده غده الباراثايرويد جلاند. ما ينفعش تقول لي الثايرويد جلاند، ان الثايرويد جلاند تنفع لو كنت قلت لك اتس هايبر سكريشن، ولكن الهرمون الباراثرمون هرمون لما بيقل ساعتها الكالسيوم هيقل في الدم، فيخليك تبقى في زي ايه اكسبيليتي بتاعت النيرفس سيستم. النيرفس سيستم مش شغال مظبوط، فساعتها غده اسمها باراثايرويد جلاند، وده بسبب نقص الباراثرمون هرمون هيسبب اكستابيليتي اوف ذا نيرفس سيستم. نمبر 12 بيقول لك the link the gastrocnemius muscle اللهم بلغ to the heel bone and helps in walking. ده ساعتها اشهر تندون مهم اسمه الاكيلس تندون. كده يبقى احنا خلصنا الساينتفك تيرم كويس. نكمل يا شباب. Questions 3 give reason. بيقول لك T lymphocytes acquire a specific response to antigens. يعني T lymphocyte give reason ليه T lymphocyte بتكتسب مناعه سبيسيفيك للانتيجين اللي عندك. هتقول له due to the presence of E بيكون في ريسبتورز على التي lymphocyte، سواء بقى كان تي هيلبر بيبقى سي دي 4 او تي سبريسر او تي سايتوكسيك بيبقى سي دي 8 على حسب الكلام ده. فهتقول له due to presence of receptor in their membranes زي ما انا اديتك الاكزامبل that it gives a specific response to the antigen. each T cell produce in maturation كل تايب الريسبتورز بتاعتها على حسب اللي انا قلتهم لك اللي عندك، كل واحد بيبقى complementary على حسب الانتيجين اللي عندك. تاني سؤال بيقول لك change occur to light band and myosin filament during contraction of the light skeletal muscle. من الاخر ايه اللي changes اللي بتحصل اللي ممكن تحصل لللايت باند؟ اولا ساعه الكونتراكشن اللايت باند بيحصل لها decrease، والمايسين فيلامنتس اللي عندك بيبتدي هي اللي تكون عامله الاتش زون برضه بيحصل لها decrease and may disappear. هتقدر تقول له as during muscle contraction the length of light band decreases due to approach of the actin filament to each other. Also transverse links extend من المايسين بتسحب زي الهوك to pull actin toward each other طبعا باستخدام الكالسيوم and ATP molecule. طبعا هنا زود بس the help of calcium and the ATP molecule، وهتيجي تقول له لو الاتش زون هتحصل لها اختفاء may disappear. ثالث سؤال عندك بيقول لك plasma cells are not effective enough to destroy foreign cells such as a cell infected by virus. السؤال ده مهم قوي. ليه؟ البلازما سيلز ما بتكونش افكتيف قوي، هي بتساعد ولكن ما بعتمدش عليها. ساعتها هتقول له عشان انتي بودي اللي طالعه من البلازما سيل يعتبر حجمها كبير جدا عن مقارنه compared to لحجم الفيروس. ما بتعرفش cannot reach the virus replicating inside the cell in case of the foreign cell. لو كانت ساعتها هضطر ان انا اتفاعل بالاميون ريسبونس اللي هو بالدفاع عن طريق التي lymphocytes اللي هو دي بالذات اللي هو من اخر السيلولر ميديتد immunity. هعتمد على السيلولر ميديتد immunity اللي برضه بنحفز بيه الانتي بوديز ولكن is not effective. السؤال ده اجابته مهمه قوي موجود عندك في المنظر.
نمبر 4 بيقول لك the sliding filament theory is considered the most acceptable theory. السؤال ده برضه مهم، كل الاسئله طبعا انا بحلها معاك دي مهمه قوي. ساعتها هتقول له عشان احنا اعتمدنا بسرعه كده، انا بفهمك فكره السؤال، احنا اعتمدنا على الالكترون مايكروسكوب وده من الميكروسكوبس الدقيقه، واعتمد هاكسلي ثيوري على النظريه بتاعته للميكروسكوبيك ستراكشر اوف ذا ماسل اللي هي ماي فايبر، ودي اصغر حاجه في العضله. شاف الاكتين والمايسين وهم بيعملوا ميكانيزم اوف كونتراكشن، عشان كده هي the most acceptable theory. تقول له بقى عشان depends on the microscopic structure of the muscle fibers عن طريق اللي هي ماي فايبرز، عشان هاكسلي ثيوري درس الكونتراكشن والريلاكسيشن باستخدام الالكترون مايكروسكوب وشاف الترانسفيرسينجز وهي بتشتغل. بعد كده السؤال بتاع adrenaline and noradrenaline hormone are called emergency hormones. الهرمونات الادرينالين هرمون ده يعتبر هرمون الطوارئ. طبعا هتشرح له الفانكشن بتاعت هرمون الادرينالين اللي هو ساعتها ده بيشتغل ساعه الطوارئ، يعلي الضغط بتاعك عن طريق ان هو يعلي الجلوكوز اللي موجود في الدم، عن طريق ان هو يكسر الجلايكوجين الموجود في الليفر، يكسره يعلي الجلوكوز في الدم، فبالتالي بيزود الهارت بيتس والبلاد بريشر عشان يودي الدم بكميه اسرع للعضله، فبتحس ان ساعه الخوف بتلاقي معاك طاقه اكتر عشان العضله المصل بيكون واصل لها قدر كبير جدا من الاكسجين والفود اللي واصل لها العضله عشان يديها اي تي بي، طاقه اكتر واسرع وجلوكوز اكتر عشان يعرف يعمل كونتراكشن. هي دي فكره السؤال وهتشرحها في المواضيع دي كلها. بيقول لك سادس السؤال بيقول لك بنكرياس is considered a double function gland اللي هي يعتبر هي نفس الفانكشن بتاعت ميكسد جلاند. طبعا السؤال ده انا برضو اكدت عليه في الشرح، ساعتها بقول لك ليه ميكسد جلاند، ان هو في جزء اندوكراين وجزء اكزوكراين. زي ما انت شايف في السؤال الاكزوكراين عشان بيطلع بنكرياتيك جيوس من البنكرياتيك اكيني ثرو بنكرياتيك داكت وبيوديه للديودنم، وبرضه بيطلع انسولين اند glucagon hormone from the eye cells of Langerhans اللي هم الفا سيلز بتطلع جلوكاجون او بيتا سيل بتطلع انسولين، وده في ساعتها دي هرمون بتقول ان هي ductless gland عشان هي بتطلع الهرمونز دي directly to the blood stream، فدي يعتبر endocrine gland. يبقى هي يعتبر endocrine واكزوكراين اللي هو اجابه جيفريزن بتاع الميكس جلاند. سؤال مهم جدا. السؤال بتاع diabetic patients sometimes go into coma. السؤال ده خلاص ما بقاش عليك، يعني مش عايزك تبقى انت مركز فيه قوي، بس عايزك تعرف يعني الكوما دي نقص بسبب نقص الانسولين هرمون، وده ساعتها هيعمل disturbance في الجلوكوز والميتابوليزم بتاع البادي. therefore the body ساعتها انت بقى هتوضح الحته بتاعت ان الدم مش الخلايا بتاعت جسمك البرين عامه مش هيوصل لها جلوكوز والحاجات دي كلها. بس السؤال ده يعني اعرفه كده بمعلوماتك العاديه مش محتاجينه قوي، عايزك بس تكون عارف ان ممكن ايه اللي يسبب داياباتيك كوما، نقص الانسولين، فبالتالي مثلا نقص الانسولين في الدم، فبالتالي الخلايا الدم بيكون فيه جلوكوز كتير عشان كده الانسولين قليل فالجلوكوز هيفضل عالي في الدم، فمن الاخر هو هيفضل عالي في الدم ولكن مش هيوصل لخلايا من ضمنها خلايا المخ، ممكن يسبب ان المخ ما بيبقاش يوصل له طاقه فبيحصل اغماء داياباتيك كوما اللي هي غيبوبه السكر. دي معلومه ليك انت، عايزك بس تكون عارفها لكده ليك مش اكتر ولا اقل، مش محتاجينها قوي الفتره دي، بس عايزك تكون عارفها بس زياده تاكيد معلش عشان خاطر. خلاص بعد كده السؤال question 4 write short note about the quantity of the DNA in the cell. انا هنا شرحت لك التجربه بتاعتك، ثالث تجربه ان احنا وزننا الدي ان اي في الريبرودكتيف سيل ووزننا الدي ان اي في النون ريبرودكتيف سيل اللي هي السوماتيك سيل، لقينا ان الدي ان اي the quantity of the DNA in the somatic cell بتاعت الليفر او الكدني الليفر سيل او الكدني سيل بتاعت التشيكن، لقينا الدي ان اي is the same amount or the same quantity and half the quantity في الريبرودكتيف سيل، في الخلايا اللي احنا بنخلف بيها بيبقى نص الكميه بتاعته. ولقينا ان البروتين فارس بيختلف من خليه للثانيه وممكن كمان يبقى زياده في الريبرودكتيف سيل، عشان كده يعتبر الدي ان اي هو اللي بيشيل الصفات مش البروتين. وده فكره السؤال. من ضمن الاسئله المهمه write short note about pylosis. دكتور ضيف الفيس في التست، ايوه يا ابني اي حاجه ليها علاقه بالفاسكولار سيستم هنقول بايلوسيس، وساعتها دي هتقول له اوفر جراس للبروتوبلاست بتاع البارينكايما سيل. لو ده الزايلم فيسلز على جنبها بيكون طبعا انا شرحت الكلام ده في الفيديو بتاع الشرح بتاع الاميونيتي، بيكون على جنب الزايلم فيسلز بيكون او الفاسكولار سيستم بيكون فيه بارينكايما سيل، البروتوبلازم بيحصل له اوفر جروس، ينمو يحصل له زي نمو زياده كده ويعرقل الطريق او يعمل اوبستراكت ان الباثوجين ما يحصلوش سبريدنج. يبقى تقول له overgrowth of the protoplasm بتاع adjacent live parenchymatous cell protrude into the xylem vessel طبعا والتراكيز من خلال البيتس اللي هي الاخرام ويعمل obstruct يعرقل the spreading of the pathogen اللي عنده.
hyper sensitivity of plant برضه من الحاجات المهمه قوي صدقني. الحاجات دي كلها مش هقدر اقول لك كل شويه مهمه طالما انا بحلها معاك. اللهم بلغت. hyper sensitivity بتاعت البلانت ده النبات اللي هو الاحساسيه بتاعت النبات ان هو يحس باي خلايا انجر تيشو ويحاول يتخلص منها عشان يمنع ان الخلايا البايظه دي ما تنتشرش وتعدي تبوظ الخلايا الهيلثي سيل. فساعتها ذا بلانت جيت ريد اوف انفكتد تيشو عن طريق ان هو يموت الباثوجين عشان يمنع ان هو يحصل ايه سبريدنج للباثوجين. رابع حاجه من ضمنهم الكومبلمنتس. الكومبلمنتس ده اللي هو السطور. كنا بنقول ان هو different types of protein and enzyme بيكسر الميكروب او الانتيجين بتاع الجسم الغريب اللي داخل الجسم بس امتى؟ after their conjugation مع الانتي بودي. يعني بعد ما الانتي بودي مسك مع الانتيجين ساعتها الكومبلمنتس بيجي بيعمل لايسز للممبرين بتاع الانتيجين to be easily engulfed by phagocytes. خامس واحد هو الانترفيرنس. مهم جدا جدا جدا. اللهم بلغت. الانترفيرنس ده ماله؟ بيطلع من الخلايا السليمه؟ لا بيطلع من الخلايا دكتور ضيف المصابه بالفيروس. طب يروح فين؟ يروح للخلايا السليمه. يقول لها خلي بالك عن طريق ان هو يحفزها ان هي تصنع انزيمز. هذه الانزيم التي صنعتها اللي هي النيبرينج سيلز هي اللي مصنعاها عن طريق لما جالها الانترفيرنس يخليها تصنع انزيمز. الانزيم دي يا شباب بتمنع الريبليكيشن انزيمز بتاعت الفيروس ان هي تشتغل. فبالتالي همنع ان الانزيم يعرف يعمل ريبليكيشن فالانزيم هيفضل زبله فبيساعد جهاز المناعه ان هو يعرف يشتغل. يبقى الكومبلمنتس هي different types of protein and enzyme that destroy قصدي الانترفيرنس. خلاص احنا عرفنا ان هو there are different types of protein that are produced by cell of tissues infected by virus. طبعا ده طالع من ده. They are not specific for a certain virus. هي مش not specific for a certain virus. طبعا هي مش متخصصه لفيروس معين. هي كده كده الانترفيرنس ما اتعاملتش مع الفيروس. لو تاخد بالك الانترفيرنس طلعت من السيل المصابه بالفيروس راحت للخلايا النيبرينج سيل ما اتعاملتش مع الفيروس بقى. هي قالت لها حفزتها ان هي تصنع انزيمز والانزيم دي هتوقف الريبليكيشن انزيم بتاع الفيروس. فهي يعتبر دايركتلي هي ما اتعاملتش مع الفيروس. سادس حاجه الانفلاميشن. ده قلنا ده immediate immune response of the body tissue injured by a foreign body like bacteria in which some change takes place in the area of the injury. وطبعا لازم تزود في الحته بتاعت الانفلاميشن بيكون سببها الهستامين اللي طالع من الماست سيل والبازوفيلز. خلاص الاميون ريسبونس اللي هو بتاع ثالث خط دفاع. ده بنقول ان هو serious specific defense mechanisms that are done by lymphocytes هم البي lymphocyte والتي lymphocyte to resist the pathogen. وينقسم لحاجتين يعتبر two mechanisms. ركز معايا antibody mediated immunity والcellular mediated immunity اللي عندك. دول التو ميكانيزم. memory cells ده نوع من انواع الخلايا بيفضل موجود بيبقى فاكر المعلومات store information about the antigens that had been found by the immune system in the past لما اتعديت قبل كده. والميموري سيل دي في منها نوعين memory B cell وmemory T cell بتبقى موجوده في الدم لفتره طويله for long years. زي memory B cell بتقعد من 20 30 سنه والتي سيلز بتقعد كتير جدا برضه. انا بسمع لك كده عشان تبقى مجمع. الاف اس اتش هرمون اللي موجود في الفيميل. الاف اس اتش هرمون اللي موجود في الفيميل اولا هو طالع من الانتيريور لوب اوف بيتيتري جلاند ودوره ان هو يعمل لي جرافيان فوليكل. خلاص سكريتد من البيتيتري جلاند اللي هو الانتيريور لوب stimulates the ovary to form the graphian follicle. بيعمل لي جرافيان فوليكل inside it the mature ovum بيكون بيخلي الاوفم ان هي تكون جاهزه. خلاص ده الاف اس اتش. ال اتش ان فيميلز. ال اتش احنا لسه عارفين ان هو طالع من الانتيريور اوف بيتيتري جلاند وبيساعد لتكوين الكوربس ليتيم secreted from the pituitary gland وبيساعد ان هو يعمل الكوربس ليتيم. وبرده ال اتش بيخلي الجرافيان فوليكل يعمل لايبريت للاوفم انسايد ات. فبنقول ان هو stimulate the lipration. ال اتش بيعمل لايبريشن. خلي بالك تتحول. انا برضو شرحتها لك. Vibration of the ovum to form the graphian follicle and it's falling to ovary it's falling from the ovary to the fallopian tube. تطلع الاوفم يعني من الاوفري للفالوبيان تيوب للفينجر لايك ستراكشر. وبرضو هيحول الرابتشر فوليكل اللي هو الجرافيان فوليكل يحولها لكوربس ليوتين. Number 11 بيقول لك the embryonic membranes between them a fluid for protection and movement. اتكلم على مين من الاخر؟ الامبريونيك ممبرين انت ما عندكش غير اثنين outer chorion والinner amnion. تقول له outer chorion enter in the formation of placenta عشان يساعدها في nutrition respiration excretion. والinner amnion وطبعا بيعمل protection. والinner amnion its fold بيعمل الامبليكال cord extend يوصل الانتستين بتاعت الجنين عشان يودي الاكل من البلاسينتا للامبليكال cord ويساعد برضه في الحركه بتاعته. وطبعا الفلويد هو قال لك الفلويد ده قال لك هو فور بروتكشن مهم قوي. الامنيوتيك فلويد اللي هو بيديني gives freely movement
gives freely movement, resist shocks الصدمات، و avoid dryness. خلاص. fraternal twins او dizygotic twins ممكن ما يجيلكش في الامتحان الدايزايجوتيك توينز او النون ايدنتيكال توينز. انا ممكن اجيب لك دايزايجوتيك توينز، ممكن اجيب لك fraternal توينز، ممكن اجيب لك نون ايدنتيكال توينز. دي كلها ترمز للحاجات دي. هتقول له دول بيكون نتيجه ان هم جايين من عن طريق 2 اوفا، دخل كل اوفا منهم دخل لها سبيرم، عمل 2 زايجوت، وساعتها الامبريو بيبقى كل واحد ليه البلاسينتا بتاعته والامبريو ساك بتاعته، وبيبقى جيناتيكلي هم مختلفين عن بعض. ولكن الايدنتيكال توينز هي بتبقى اوفم واحده طلعت، اللي شبه بعض دول بتبقى اوفم واحده طلعت دخل عليها سبيرم واحد، زايجوت واحد اتكون، ولكن الماريلا اللي بعد ما اتكونت سيبريتد عن بعض، وبقى كل واحد يعتبر هي زايجوت، بيبقى نفس الجيناتكس نفس الصفات بالظبط، بيبقى 1 بلاسينتا موصله لهم اكل، بيبقى في الغالب ممكن يبقى امبريو ساك واحد ممكن او 2 امبريو ساك، ولكن لو في نفس الامبريو ساك ممكن يحصل حاجه اسمها سايميز توينز، هي الدائره التوأم الملتصق. مهم السايميز توينز لو سمحت. جاميت بانكس طبعا من ضمن الحاجات المهمه. نمبر 14 بيقول لك the gamete banks are stored. طبعا الجاميت بانكس من الضمن بتاعتها، طبعا احنا هنا جايبين لك زي نوت مختصره، انت ما بتكتبش كتير، بس الجاميت بانكس لما يجي يقول لك اتكلم عليها انت لازم تقول له الحته بتاعت السكس كنترول، بتاعت السنترفيجيشن والكهرباء ليميتد الكتريك فيلد، وبرضه لازم تتكلم في الجاميت بانكس على الستورج للجاميت to be used later، الفانكشن بتاعت الايه؟ الجاميت بانكس. يبقى the gametes are stored in a وطبعا الجاميت برضه بتتخزن في درجه حراره نيجاتيف 120 لمده 20 سنه لو عايز، وبيحصل external fertilization، طبعا بيحصل external fertilization وprotect the organism from extension، وبيساعد في السكس كنترول، وانا قلت لك توضح الاثنين دول بشرح طبعا لو الفتره على لو حسب المكان يعني. نمبر 15 بيقول لك تريبل فيوجن. تريبل فيوجن يعني مش هينفع اشرح الدبل معاها، يعني ايه من الاخر؟ يعني هتقول الميل اما عمل التحام مع 2 امبريوساك نيوكلياي، الميل ان من نيوكليوس ان لما دخل مسك في 2 امبريوساك نيوكلياي عمل لك 3 ان اللي هو الاندوسبيرميك نيوكليوس اللي هيكبر ويبقى اسمه الاندوسبيرميك تيشو اللي هو المام اللي هيتغذى عليه الجنين. فبتقول triple fusion the second main nucleus fuses with the two nuclei of the embryosac اللي هم two polar nuclei, fusion of the two polar nuclei forming the endospermic nucleus to become triploid اللي هو 3n، وهيكبر برضه وهيعمل endospermic tissue اللي هو هيبقى الايه nutritive tissue اللي عندك. لازم تقول ان هو nutritive tissue وركز معايا. نمبر 16 ميكست جلاند، احنا قلنا دي جلاند بيبقى فيها جزء اندوكراين وجزء اكزوكراين، وساعتها اشهر واحد هي البنكرياس عندك، والاوفري برضو الكلام ده، والاوفري والتستس على حسب الفلويد اللي عندك، بس اشهر واحد تقول له هو البنكرياس لو سمحت وركز فيه. خلاص تمام ركز معايا لو سمحت. النيورو سكريتوري سيل برضه من الحاجات المهمه قوي، دي بتبقى نيرف سكريتنج سيل، بتبقى موجوده في الهايبوثالاموس اللي موجوده في البرين، بتسكريت هرمونز توديها للنيورو هايبوفيسيس اللي هو لحد ما تطلع من البوستيريور لوب، زي الهرمونات الاي دي اتش والاوكسيتوسين هرمون، دول بنسميهم حتى النيورال هرمون. ركز معايا في الحاجات اللي انا بقولها لو سمحت. نمبر 18 types of movement in the living organism. انت عندك 3 types of movement في living organism: continuous movement, positional movement, total movement. The continuous movement inside the cell for vital activity, positional movement زي peristalsis عالم البي بالبي، total movement to search for food، والحاجات دي انا اكدت عليها وانا بشرح لك في الفيديو اللي ملخص ليك للشابتر 1. نمبر 19 Achilles tendon، اللهم بلغ، ده يربط الجاستروسينيميوس ماسل مع الهيل بون، وساعتها اسباب الدمج اللي ممكن تسبب الاكيلس تندن، لو قال لك ايه الاسباب بتاعت الدمج اللي عندك هتقول له لو حصل vigorous effort, sudden muscle contraction, loss of elasticity، فقدان الالاستيستي في المصل وليس في التندن. اسباب الاعراض اللي ممكن يحس بيها inability to walk, heavy foot movement, acute pain. علاج الموضوع ده الالم هنعالجه بالانالجيسكس المسكنات والانتي انفلاماتوري. العضله ما ينفعش تتحرك فلازم استخدم ميديكال سبلان زي رباط ضاغط كده او حاجه ده اجبسها ان هي ما اخليش العضله تتحرك، او اضطر اتدخل تدخل جراحي surgical intervention in case of complete tendon tearing. سؤال نمبر 20 function of muscle او important of muscle contraction. طبعا change من position from one body organ to another والكلام ده كله احنا عارفينه ما فيهوش اي مشكله، سؤال واضح جدا موجود عندك في الملزمه. question 5 لو سمحت بيقول لك spraying the stigma with the extra، طبعا دي ستيجما يا شباب،
spraying the stigma with extract of pollen grains اللي هو pollen grain powder in ether solution والكلام ده، او اندول او نافثول اسيتيك اسيد اللي هو NaYA. السؤال ده حبيبي احنا خدناه فين؟ في الارتفيشال بارثينوكاربي. ده هيعمل سيدلس فروت، وده من نوع من انواع الريبرودكشن ولا لا؟ لا، ده مش نوع من انواع الريبرودكشن عشان هو بيطلع لك اصلا مش بيطلع لك بذره، يعتبر ما بيطلعليش امبريو، ما البذره دي هي الامبريو بتاعي. طالما نوع من التكاثر يعني لازم اطلع امبريو، طالما ما طلعتش امبريو ما اعتبرهوش نوع من انواع الريبرودكشن، برضه من ضمن الحاجات اللي انا بعرفها. يبقى سيدلس فروت وهتتكلم ده عن طريق ده. Number 2, what happened when the amount of produced sperm during mating is less than 20 million sperm. احنا قلنا لو عدد السبيرمز بتاعته عدى عن 20 مليون سبرم يبقى ده راجل عقيم، يبقى man become infertile ساعتها، عشان في هيحصل برضه loss كتير نتيجه برضه الجيرني ان لحد ما يوصل للاوفم، فساعتها من الاخر ومن الانزيم الهيالورينز انزيم مش هيبقى كتير، فمن الاخر لو اقل من 20 مليون سبرم هيبقى الميل ده infertile. لو حصل atrophy of the corpus luteum in the second month of pregnancy. abortion يا ابني، abortion يا مهزأ. ليه يا ابني؟ في ايه؟ السي ال ما تقربش منه، السي ال عند الست الحامل شهر اول ثاني ثالث ما تقربش منه، ان اي تقرب للسي ال في الشهر الاول والثاني والثالث abortion will occur، يحصل اجهاض. زي الشهر الرابع البلاسينتا هي اللي هتطلع بروجستيرون، فمالهاش لازمه السي ال ساعتها، ولكن طول ما الكوربس ليتيم ما تاثرش منها هتيجي تقول السكريشن اوف بروجستيرون هرمون هيقل، فبالتالي سمك جدار الرحم مش هيفضل مليان، فالبيبي مش هيلاقي اكل، فهيحصل abortion اجهاض. بعد كده بيقول لك ايه اللي هيحصل لو حصل fertilization of the two ova with two sperm at the same time. يعني ايه؟ يعني التو اوفم طلعوا ودخل عليهم حصل fertilization لتو سبيرم، فده هيعمل لك ايه؟ الدايزايجوتيك توينز او اللي هم بنقول fraternal twins او اللي هم من الاخر non-identical twins in which the embryo grow into the uterus separate placenta، كل واحد ليه البلاسينتا بتاعته ويبقى genetically different. هتقول له يعني الحته دي. Cutting planaria worm longitudinally or transversely into two parts. خلي بالك longitudinally بالطول هطلع 2، بالطول هطلع 2، ولكن بالعرض على حسب على according to the number of the cutted part. تمام؟ كل part طبعا هيكبر ويعمل لي individual thing. Toads ova are exposed to heat shock. ده قلت لك دي من الحاجات اللي هي artificial parthenogenesis chromosomes are duplicated without fertilization and growing forming individual identical to the mother شبه الأم بالظبط. سؤال نمبر 7 بيقول لك releasing of the components of the pollen tube into the embryo sac of an ovule of a flowering plant. حبيبي هو البولين تيوب دي بيبقى جواها ايه؟ تقول لي يا دكتور دي في البولين تيوب بيكون جواها، ركز معايا لو سمحت، بيكون جواها 2 ميل نيوكلياي. جم منين ال 2 ميل نيوكلياي؟ ال 2 ميل نيوكلياي جايين عن طريق لما الجينيريتيف نيوكليس عملت ديفايد باي مايتوزس وطلعت لك 2 ميل نيوكلياي، فساعتها هتشرح له ميل نيوكلياي يعمل فيرتلايز للاج سيل ويعمل لك امبريو، ولكن الميل الثاني يعمل فيوز مع التو بولار نيوكلياي اللي هم الامبريو ساك نيوكلياي، وده هيعمل اندوسبيرميك نيوكليس اللي هيكبر يبقى اسمه الاندوسبيرميك تيشو. يبقى من الاخر انت لازم تشرح الدبل فيرتلايزيشن. نمبر 8 بقى، السؤال نمبر 8 ده جميل قوي، بيقول لك ايه اللي هيحصل لو السيمينال فيسيكلز، طبعا السؤال ده كله احنا شارحينه في الحصص، لو السيمينال فيسيكلز سكريت ا فلويد كونتيننج جلوكوز بدل الفراكتوز. ايه ده؟ وايه اللي هيحصل يعني يا دكتور ديف؟ واحده واحده يا ابن الحلال. هو انت كده انت عارف ان السيمينال فيسيكال بتطلع فراكتوز، بس انا ساعتها فهمتك قلت لك ان الفراكتوز ده بيبقى احنا واخدين لما جينا شرحنا الانسولين الفانكشن بتاعته ان الانسولين بيدخل كل مونوسكرايد اكسبت مين؟ الفراكتوز بيقدر يخش لوحده، فحكمه ربنا ان هو مخلي لك السيمينال فيسيكال تطلع فراكتوز عشان الفراكتوز يخش جوه السبيرم ويدي له طاقه اسرع، مش هيبقى محتاج انسولين. ولكن لو طلعنا جلوكوز ساعتها مش هيكون في انسولين عندك في التستس بتاعتك، فمن الاخر تبقى راجل عقيم. ليه؟ ان السبيرم هيموت due to the absence of insulin in the seminal fluid. ساعتها الجلوكوز entry for an energy production، ساعتها الجلوكوز مش عارف اصلا يخش. فهمت فكره السؤال؟ كده النهارده اول حلقه خلصت، ركز معايا ان شاء الله، ذاكر وهنحل مع بعض الحلقه الجايه.